بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم مشاهدينا الأعزاء. طبعا اليوم عندنا هونداي إيلانترا موديل 2006. السيارة طبعا العميل يشكو إنها بطلت تشتغل وهي شغالة. طبعا انطفأت السيارة، وخر الخلف فانطفأت السيارة فجأة، فحاول تشغيلها وحاول كم مرة، جرب غير فيوزات كذا، أكد حساس الكرنك، شال السيارة أخرى جرب عليه يشتغل ما في مشكلة. لما جينا فحصنا لقينا الكود معطي معنا بزيرو 560. شوفوا الكود مع بعض شنو يقول. طبعا السيستم فولتيج لو معطي معنا في جهاز الفحص. طبعا هنا يعطيك بي سي ام provides ground to one side of the coil of the main relay and the other side is connected to the battery. The BCM monitors battery voltage and the voltage after the main relay. طبعا الكنترول المحرك اللي هو البي سي ام قال لك يعطي في كويل الريلي البي سي ام يعطي فيه شنو؟ ريلي البي سي ام يعطي فيه شنو؟ البي سي ام الكويل تبعه يعطي فيه جراوند، وطبعا الجهة الأخرى من الكويل قال لك متصلة مع الموجب. بعدين قال لك بي سي ام measures the voltage from ignition key. يقيس في الفولتج مع الاجنيشن كي، يعني بعد تدير اجنيشن على الاون and from main relay respectively and compares two voltages. يقارن فيه مع فولتية البطارية، يعني مع جهد البطارية. بعدين قال لك this comparison will watch if the main relay has switched and remains on after ignition key on and if it has switched off after ignition key off the BCM sets DTC B0560. يعني إذا كان الفولتيج بعد المين ريلي أقل من المطلوب مع الاجنيشن اون، طبعا شنو يدير؟ بيخزن معاك الكود هذا العطل. كيف يعرف هو مع الاجنيشن اون بيجي يقيس الفولتيه؟ يعني هو اهم شيء بيأكد ان المين ريلي سليم، يعني بيقيس الفولتيه قبل المين ريلي وبيقيس الفولتيه بعد المين ريلي، يعني اللي ماشي من المين ريلي. طبعا هنا يوريك يقول لك الطرق كيف تقيس وكذا، فنحن نختصره. حنمشي طول وين؟ نمشي طول الباور ترين، نمشي للباور ترين. يكتيك الدياجرام، نجول اول دياجرام. شوفوا اول دياجرام، طبعا هذا الانجين كنترول ريلي اللي كنا نتكلم عليه. هذا قال لك البي سي ام يعطي فيه جراوند على الملف الكويل بتاعه اللي هو منين انا ماشي لعند هنا. هذا اللي هو شنو؟ هذا اللي هو البي سي ام، واضح معنا يعطي فيه شنو؟ يعطي فيه جراوند. وبين الموجب منين جاي؟ قال لك الموجب جاي من الباتري. شوفوا الموجب جاي من هنا، ماشي هنا جاي عبر الفيوز فيوزبل لينك اللي هو الاي سي يو 20 امبير. هوت ات اول تايمز. هذا هوت ات اول تايمز معناه شنو؟ معناه ديما عندنا موجب، معناه الباتري فولتيج يعني جاي من البطاريه على طول، ما فيش اجنيشن. بعد يدير انرجايز ويعلق معنا هذا الريلي يشتغل معنا. يعطي وين؟ يعطينا في اللي يعطي كم حاجه. طبعا هو الانجن كنترول ريلي يعطي كم شيء، من ضمنها يعطي A و B. يعطي ال A و B. تو نشوفوا ال A و B هذين وين مشيت. لكن قبل ما نمشي ال A و B نشوفوا الخط هذا اللي ماشي الفيوز اي سي يو معطي هنا، وفي نفس الوقت شوفوا وين معطي نازل معانا. شوفوا شنو معطي باتري فولتيج. هذه اللي هو يقارن فيها طبعا الكنترول، يقارن في القراءة هذه اللي هي من البطارية على طول، جاي الكنترول جاي من البطارية على طول. هوت ات اول تايمز جاي من البطارية على طول، يقارن فيها من الخط اللي جاي بعت الريلي، يعني الريلي اشتغل لا. الريلي يعطي هنا وهنا، وبعدين وين بيعطي الريلي؟ ضروري بيعطي الكنترول نفسه باش يعرف ان الكنترول ان الريلي هذا اشتغل. فنشوفوا ماشي الاي وبي نتبعوه مع بعض. شوفوا اللي بعد قلنا معطي الاي وبي. انا الاي جاي فروم انجن كنترول ريلي، معطي الاي ومعطي الانجكشن فيوز ماشي كي ماشي معنا وين؟ للسي 2 اس ان اس ار اللي هو تو سنسر فيوز. تو نمشوا للسي اللي هو السنسر فيوز. هنا جينا للسي، وصلنا للسي طبعا للسنسر فيوز 10 امبير. نشوفوا كم شيء معطي كم حاجه. معطي الماف سنسر حساس الهواء، معطي كام شافت حساس عمود الكامة، معطي الايديال سبيد، ومعطي الاويل كنترول، ومعطي معنا الحساس الاكسجين، ومعطي حساس الاكسجين الاخر، معطي معنا الكرنك شافت بوزيشن سنسر حساس الكرنك. وفي نفس الوقت معطي هنا نشوفوا شنو معطي؟ باتري فولتيج. هذه هي اللي قارن بها الكنترول.
يقارن بين هذه واللي بدري قبل ذلك قلنا شنو مع البطارية على طول، وهذه جاية من البي سي ام ريلي، فهو يقارن بين هذه وبين الاخرى، يعرف ان الفولتية واصلة ولا الريلي يشتغل ولا لا. طبعا نحن دخلنا بجهاز الفاحص وخشينا على الاي سي ام وخشينا على الباتري فولتيج من الاي سي ام لقيناه زيرو، وبعد ما فحصنا تبين ان السنسر 10 امبير هذا فيوز هو اللي عطلان وفيه المشكلة، عطلان مضروب يعني مقطوع، هو اللي فاصل باور هنا، وفي نفس الوقت فاصل الباور على الكرنك شافت بوزيشن سنسر، واستبدلنا الفيوز واشتغلت السيارة وما في أي مشكلة. هذا ما أردنا توضيحه، نرجو أن يكون على إعجاب الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.